نشوف السؤال ده مع بعضينا. A 18 years old girl presents with easy epistaxis يعني وبيتيكي و prolonged menstruation for the past 3 months. يعني واضح انها تندنسي للبليدنج، ووجود البيتيكي يقول لي في حاجه في البليتلتس، في سكه البليتلتس، لكن ما يمنعش ممكن يبقى في associated ايه coagulopathy كمان. She is otherwise fine. She says that. خدوا بالكم بقى من الكلمه دي لانها الكلو بتاع التشخيص كله هي الكلمه دي. Her aunt has a similar history in the past. يعني لما يبقى عندي bleeding tendency وعمتها على طول عندها هيستوري زيها، دي مخ يروح على حاجه اوتوزومال دومينانت في الفاميلي دي. الحاجه الاوتوزومال دومينانت وبليدنج تندنسي مع بعض، دايما مخي على طول يروح ايه اشهر حاجه اسمها الفون فيليبراند ايه ديزيز، اللي هو بيبقى مسؤول عن يعني عن البليتلت اجريجيشن، ومسؤول عن برضو اجزاء في عمليه الكواجيوليشن نفسها. فلما بيتاثر الحقيقه بتبصوا تلاقي ايه حاصل بليدنج زي ما احنا شايفين كده، ابيستاكسس، بيتيكي، prolonged menstruation، وتيبيكال العيان يدي ايه بوزيتيف ايه فاميلي هيستوري. كانت واضح حاله مايلد السي بي سي بليتلت كاونت بروثرومبين تايم والاكتيفيتد بارشل ثرومبوبلاستين تايم ار نورمال. هي ما كانتش سيفير انف انها تاثر على اشياء اخرى، زائد ان هي المشكله كمان مش في البليتلت كاونت، دي في البليتلت فانكشن اساسا. فبتبقى ثرومبوسيتوباثي rather than ثرومبوسيتوبينيا يعني. ولكن واضح ان الحاله يعتبر ايه مايلد، ما هياش سيفير قوي، جايه بشويه ابيستاكسس وبيتيكي وبرولونجد منسترويشن، وعندها بوزيتيف فاميلي هيستوري. يعني دي تيبيكالي الوصف ده الابيستاكسس ماينور بليدنج في حاله بوزيتيف فاميلي هيستوري كده، فون فيليبراند ايه ديزيز غالبا مايلد تايب. وات از ذا بيست انيشال تريتمنت هنا؟ البيست انيشيال تريتمنت لهذه الحالات اللي هو الديزموبريسين. الديزموبريسين اللي هو الانتي دايوريتيك هرمون، نوع من اللي بنستخدمه في علاج حتى الدايابيتس انسيبيتاس. وجدوا انه بيستيميليت الريليس اوف فون فيليبراند فاكتور من الاندوثيليوم، فبيخليه يبقى ريليست ويعالج المشكله دي، بالذات في المايلد كيسز ايه بيبقى كافي جدا ليهم. فموست لايكلي الحاله دي فون فيليبراند ديزيز، وان ده اوتوزومال دومينانت، ان عمتها جالها، دي اهم كلمه ايه شخصت السؤال. يعني لو من غير كلمه عمتها مخي صعب ايه ممكن ايه انه يروح اشمعنى يعني فون فيليبراند ديزيز، لان ابيستاكسس والمايلد بليدنج ده ممكن يمشي معاه، بس مش اكتر حاجه تخليني اقول فون فيليبراند ديزيز. البوزيتيف فاميلي هيستوري الاوتوزومال دومينانت فيتشرز دي اللي تقول لي. abnormal ريستوسيتين platelet aggregation test. الريستوسيتين platelet aggregation test ده تيست اتعمل مخصوص، تعمل بطريقه معينه تو تيست الفون فيليبراند ايه فاكتور والافشنسي بتاعته. هو النمبر 1 سبيسيفيك دايجنوستيك تيست اللي هو abnormal ايه ريستوسيتين platelet aggregation ايه تيست. فاحنا بنختبر البليتلت اجريجيشن، بنستخدم ماده اسمها ريستوسيتين، دي هي مهمه جدا ايه ان احنا نشخص بيها حالات الفون فيليبراند ديزيز. الماينور بليدنج الموجود ده ماينور، فندي ديسموبريسين از ذا بيست انيشال تريتمنت تو ريليس السب اندوثيليال ايه فون فيليبراند ايه فاكتور، يبقى ريليست ايه من الاماكن اللي موجود فيها في السب اندوثيليوم. فور سيريس بليدنج بقى او سيرجري ممكن نحتاج ندي لهم ايه الفون فيليبراند فاكتور ايه على طول. لكن كون الحاله دي كانت مجرد شويه ايه ابيستاكسس بسيطه وبرولونجد منسترويشن وما هياش حاله سيفير، يعني لما نيجي نشوفها كده شويه بيتيكي على خفيف وابيستاكسس، ده كان اقصى حاجه، ما هياش سيريس بليدنج، ما هياش سيفير، وبالتالي مش محتاجه على طول اجامب ادي الفون فيليبراند فاكتور. هو هنا الاختيار اديها اول ستيب في العلاج اللي هو الايه الديسموبريسين اللي بيريليس الفون فيليبراند فاكتور من السب اندوثيليال ايه ارياس بتاعته في الاندوثيليوم بتاع الايه البلاد فيسلز، يبقى ريليست، وده لوحده كفيل بان هو يمنع المايلد كونديشن دي اللي هي شويه ابيستاكسس على بيتيكي كده. لكن لو زاد المرض ومور سيريس بليدنج عن كده بنحتاج نديهم ايه الفون فيليبراند فاكتور. فالعلاج بيتراوح زي ما شفنا ما بين الديزموبريسين في المايلد كيسز للفون فيليبراند فاكتور،
لو سيفير كيسز. والدايجنوستيك بلاد لابوراتوري تيست اسمه ريستوسيتين بليتلت اجريجيشن تيست، ده بيبقى هو على طول يقدر يقول لي ده فيري سبيسيفيك له ان في ديفيشنسي في الفون فيليبراند فاكتور عند ايه الحاله دي. ونشوف السؤال اللي بعد كده باذن الله.